بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله النهاردة هنبدأ تفسير الأحلام اللي وصلتنا. بس حابب أنوه إن اللي لسه جديد معانا وما اشتركش في القناة يا ريت يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد ويبدأ يتابع معانا إن شاء الله. كل جديد في الفيديوهات اللي بننزلها وتفسير الأحلام اللي بنفسره. ونأكد برضو إن اللي حابب يتواصل معانا من خلال صفحتنا على الفيسبوك، واللي هنسيب الرابط بتاعها تحت في الوصف بتاع الفيديو. تفتح الوصف بتاع الفيديو هتلاقي اللينك بتاع صفحتنا، تبدأ تدخل على الصفحة وتتواصل معانا إن شاء الله. أول حلم موجود معانا النهاردة بتقول: أنا حلمت إن أخويا نزلني مقبرة كان فيها ذهب كتير وأخدت الذهب ده وضاع مني. للأسف ده كان رزق جاي لك ويعني ما كملش أو ما استفدتيش منه وراح منك للأسف. يعني ده رزق أنت ما استفدتيش منه وراح منك والله أعلم. الحلم اللي بعد كده: رأيت أن تلميذ كنت أتدرب في المدرسة التي يدرس بها لا يريد أن يدرس إلا إن درست. يعني ده شخص بيحاول ياخد النصيحة منك. يعني في شخص في حياتك هو بيشورك في كل شيء وبياخد منك النصايح في كل شيء وبيعتمد عليكي في المشورة يعني، أو رأيك بيهمه قوي يعني والله أعلم. حلمت مرتين إن بنتي بتضيع مني وبفضل أصوت وأعيط عليها كتير وبصحى من الحلم قبل ما ألاقيها. طيب، وده غالبا بيكون من حديث النفس، يعني انت بدافع خوفك على بنتك او كده، فده بيكون من حديث النفس. ولو البنت دي هي بنت انت شايفاها في شكل بنت يعني بنتك بس في شكل بنت تانية، انت شايفه ان البنت التانية دي هي دي اكنها بنتك، ففي الحاله دي بيكون رزق معين في حياتك انت خايفه عليه لا يروح. الحلم التاني، بس ما تقلقيش ما فيهوش اي مشكله خاصه على بنتك يعني الحمد لله. الحلم التاني إن كنت أنا وسلفتي ماشيين في طريق ولقيت فلوس كتير أغلبها حديد وفضلنا نلم كتير أنا وهي، ورحت فجأة لقيت عملة سعودية مكتوب عليها ريال سعودي وعليها كعب، وكانت الأيام دي قبل عيد الأضحى. طيب هو ده رزق إن شاء الله، رزق كتير ليكي بإذن الله، ورزق فيه خير، خير من واسع يعني. ربنا يكتبه لك إن شاء الله والله أعلم. أنا حلمت إن أمي قالت لي روحي هاتي حاجات من بره. رحت بدل ما أجيب ذهبت لابن الجيران وقعدت معاه كتير، ولما رحت قلت لأمي إني خفت. وتاني أمي كانت عارفة إني رايحة، بس قلت لها أروح عشان أمسح الدلائل، قالت لي ماشي. ذهبت أنا وأختي ورحت له أخدت الفون، ملقتش دليل لي وافتكرت إنه قال لي إنه بيمسح كل حاجة. بصي، هو ده واضح منه إن في مشكلة معينة أنت بتتعرضي لها الفترة دي. يعني في مشكلة معينة أنت حاليا بتواجهيها وبتحاولي إنك تلاقي على حل، أو بتحاولي إنك تثبتي للي حواليك رأيك إنك صح أو كده، ولكن بتواجهي صعوبة في الأمر ده والله أعلم. رأيت كلب ميت في المطبخ وأختي قامت بغلق فمه تقول لي إنه ميت. طيب هو ده للأسف شخص مش كويس موجود في حياتكم، وللأسف الشخص ده آه، يعني هو كان بيأذيكم بس أذيته انتهت خلاص، يعني خلاص ما فيش منه أي أذى والحمد لله وأمره انتهى يعني والله أعلم. تفسير الاستحمام في المنام ورؤية البحر الهادي. الاستحمام في المنام عامة بيكون على حسب الشخص، يعني عشان نفصله أكتر. يعني هل الشخص ده مريض فنقول شفاء، الشخص ده في توبة أو في استغفار أو بيحاول إنه يتوب من ذنب معين فنقول إن هو توبة من الذنب ده إن شاء الله. ولكن الأكيد إن هو بيحاول يتخلص من أشياء عنده، يعني إما يتخلص من هموم، يتخلص من أمراض، يتخلص من مشكلات، وهكذا يعني. البحر الهادئ. البحر الهادئ عموما بيدل على حياة صافية وحياة جميلة ما فيهاش مشاكل، وإن شاء الله بيبشر بالخير يعني والله أعلم. لكن ما تقلقيش من رؤية الاستحمام، ما فيهاش مشكلة يعني، ما مش مرض إن شاء الله ولا أي حاجة، ده بالعكس ده هو خلاص من حاجة وحشة يعني. أنا حلمت بإن عندي بطاطا 4 في إيدي وفجأة بذكر من جبل سيارة مليانة بطاطا عند الأحد. طيب هو بما إنك متزوجة وحامل فهو ده قد يكون يدل على نوع الجنين، والله أعلم إنه قد يكون بنت، والله أعلى وأعلم. قرأت سورة البقرة ودعيت الله أن يبشرني بمنام فرأيت وكأنني ذهبت أنا وأختي إلى بيت صديقتي وكان أبوها مريض فكان نائم فتركتنا في البيت وقالت لي اذهب لأشتري شيء
أنا دخلت فذهبت إلى المطبخ لأطبخ وبدأت بالطبخ وكذا دخل الجسم كان حامل الخبز بيده فأعطاه لي وتبسم وخرج أنا حامل وعاملة لديها طفل حامل كانت من يوم زوج صديقتي كان عارف شاب وسيم. طيب هو ده واضح إن هو في رزق جاي لك أنت، يعني في شغلك أنت في رزق جاي لك أنت في شغلك جديد إن شاء الله، يعني في حاجة هيجيلك في شغلك من وراها رزق إن شاء الله، والله أعلم. حلمت إني ماشية بالشارع بمدينتي وجنب امرأة وبنتها من جنسية مصرية ثم قامت توصف لي المكان فخجلت منها لأني كنت آكل في السودان وأنا اندهشت كيف تعرف مدينتي أكثر مني وكان المكان جميل جدا. ثم قالت لي شوفوا شفت السماء كأنه أرض خضراء بالشمعة زرقاء. السماء كان منظر غريب وجميل بنفس الوقت وبعدها مرينا على كنيسة وقلت مرة أشوفها. طيب هو من الواضح من الحلم بتاعك ان شاء الله في حاجه كويسه ليكي، بس انت برضه في نفس الوقت هتشوفي شيء مخالف لعاداتك وتقاليدك ولعقيدتك، يعني لمفهومك انت اللي عرفتيه عن عاداتك وتقاليدك اللي انت متعوده عليها، والله اعلم. قتل والدي على القتلى الأمريكية الله يرحمه يا رب. وزر طرف من يوم وقد جاء وكان معه قطيع صغير من الغنم وتلاقينا أنا وهو قبل مسافة عن بيتنا والمقبرة المدفون فيها، فقال لي هي ساعدني على هذه الأغنام نوصلها إلى بيتكم فأنا مأمور بلقاء أمك لا رسالة لا يجب أن بلغ. فوصلنا البيت وأخذ أمي بعيد عن المزرعة كلية المسافة أين أبي؟ قالت لقد بلغ رسالة وذهب. طيب شوف إذا كنت أنت الابن الكبير، يعني إذا كنت أنت الولد الكبير عند والدك وليك اخوات اصغر منك، فواجب عليك انك ترعى اخواتك دول وتراعيهم وتقوم على رعايتهم ومسؤوليتهم زي ما كان والدك بيعمل. ده او لو مش انت الابن الكبير بلغ اخوك الكبير بالكلام ده ضروري، رسالة والدك لازم توصل، والله اعلم. كانت تقدم لي حد مناسب جدا بس ماما قالت انها شافت في المنام انها بتقرا غلطها قالت عليه بس قلت في الحلم فقلقت من الحلم، فهل ده له علاقة بخطأ؟ على حسب إذا كانت والدتك مصلية صلاة استخارة أو لأ. فإذا كان ده حلم بعد صلاة استخارة على الشخص وبقيت تفاصيل الحلم بتأكد إن ده له علاقة بالشخص فهو ده شخص مش كويس. لكن إذا كان الرؤية عامة والدتك مش مصلية استخارة ولا أي حاجة والحلم مش مرتبط بالشخص ده، وده أغلب الظن، يعني أنا أظن إن هو مش مرتبط بالشخص لأن ده دليل إن في الفراش لقيت براس، فده دليل مشكلات موجودة عند والدتك هي ملهاش علاقة بيكي أنت، الموضوع ملوش علاقة بيكي، لكن ده دليل إن هو مشكلات عند والدتك والله أعلم. حلمت أن أعوم في ماء أو بحر بس ماء كثير والغريب أني أعرف أعوم مع أني في الحقيقة لا أعرف أسبح وأقول لنفسي معقول أن أعوم والله كبير. أنا في النوم مع أشخاص أعرفهم ولا أعرفهم زوجي وأخي وتقريبا أمي وبعض أخواتي وكان حد يرسمون بسبوسة وأشرب كريمة وعمي ما شفت في زمانها كانت طريقة جميلة. أخواتي بعد كده أخدت حتة من الحرف لكن أعرف مكوناتها كيف تتحشى ولكن أصلا على مثل زوجة المستسلم تقطع الأمر بأزمة نفسها وخروج منها المشي وأزمة مادية وأحاول أن أدير وأقول الحمد لله. طيب ربنا يفك كربك يا رب اللهم آمين ويرزقك بإذن الله. إنك تعرفي تعومي ده مسؤولية جديدة هتطرح عليكي أو مسؤولية جديدة هتتحمليها وإن شاء الله هتكوني قدها، لدرجة إن أنت نفسك هيكون عندك استغراب أنت إزاي قدرتي تتحملي المسؤولية دي وإزاي قدرتي إن أنت تجتازيها بشكل كويس وتتغلبي عليها. أما البسبوسة والكلام ده فده دليل حدث سعيد وإن رزق جاي لك، يعني مسؤولية هيتبعها رزق، يعني في شيء في حياتك إن شاء الله الفترة اللي جاية هيكون في رزق ليكي بإذن الله، والله أعلم. حلمت حلم آخر أن أخي مات وعيط عليه كتير مع العلم أخي خاطب 28 سنة كان عامل حادثة شديدة ونادر من الموت والآن تحسن ولكن أبي يمر بأزمات نفسية وتأثر ماديا بسبب هذه الحادثة. نفس أخويا ده كان معايا في الحلم بيعوم معايا هو وزوجي تقريبا كان معايا من المدرسة. طيب هو الوفاة هنا ما فيهاش خوف، الوفاة هنا مش ما تخافيش منها ما تقلقيش منها ما تخوفش. الوفاة هنا إن شاء الله هو انتقاله من حال لحال أفضل، يعني انتقاله من حال هو عليه حاليا لحال أفضل إن شاء الله والله أعلم. ماما حلمت إن أنا كنت لابسة خاتم دهب جميل وكنت فرحانة وبقول لها إن أنا ما اشتريت الخاتم اشتريت عقلة عادي.
طيب هو ده إن شاء الله بشرى ليكي بخطوبة بإذن الله ما دمت عزباء، إن شاء الله بشرى بخطوبة ما دمت عزباء، وإذا كنت تبحثي عن عمل فهو بشرى بعمل إن شاء الله. أمي رأت أن فتحت باب فوجدت منزل جميل، واختارت تطل على النافذة فوجدت أمي خيط طويل فيه زرق. قالت لأختها أعطيني واحدة من الزرق، قالت لها أختها سوف نأخذ يسقط أعطيك. فوجدت أمي راجل، قالت له الذرة الإمام، فقال لها هي مش مشتكي، قالت أمي لم يأكل منها أنا أكلت، الله لا يقبل داعي. طيب يبدو والله أعلم إن في أمر ما والدتك شايفة إن هو في فلوس حرام أو في رزق حرام أو مسار مش صحيح في الرزق ده، فهي شايفة الموضوع ده وده وجهة نظرها، ورؤيتها بتأكد الكلام ده، فخلاها تتحرى الدقة وأكتر من اللي هي إن هي بتتحرى بالفعل الدقة، فخلاها تتحرى أكتر وتتأكد من الموضوع يعني، والله أعلم. رأيت في منامي أني انزغرت، كانت زغرتي عالية جدا، وبعدها رأيت أن معلمتي تريد الإصلاح بيني وبين الكلام. للأسف رؤيتك سيئة، لأن الزغاريد مش مشاكل يعني، في مشكلات كتير بتتعرضي لها أنت الفترة دي، والله أعلم. كنت أنا وزوجي في قاعة أفراح وكان في ناس كتير وكان والدي معانا بس شكله شاب صغير، وبعد شوية قمت أنا والناس خرجنا من القاعة، ولما خرجنا ملقتش والدي وسألت الناس هو راح فين، والناس بتتكلم مع بعضها ومحدش سامعني، وواحدة صاحبتي قالت لي دي مش واحدة ولا كده لسه مسلم عليا، ولقيت الموضوع ده عليه تاني، خبطنا على القاعة فتح لنا وقال لنا ولقينا شكلها غير، وبدأ بتاع الباب ورمينا على الأرض، وبعدين دخلنا معتصم ربط كل بشكل وعدد زي ما قلت في سري بابا ولا زدت، بس إن ربط المراية بابا وشه أزرق، عايز أقوم أكلمه على الطريق وأحاول يقوم، بس كان حد بيسندني من ظهره وقعد نص قعدة. طيب هو الواضح من رؤيتك إن والدك حاليا بيتعرض لمشكلة أو هيتعرض لمشكلة معينة، وخصوصا في مجال شغله، إنه هيتعرض لمشكلة في مجال شغله والله أعلم، لكن ما تقلقيش الموضوع مفهوش أي مشاكل تانية إن شاء الله يعني. اسمها رغد تكون بحالة الامتحانات من قبل معلماتها، ولكن ابنتي في الحلم تكون كالعاصمة لا يفهم كلامها، لما الطلبات يسمعون منها وأنا أكون غاضبة وأنا أطلب أن أقدم امتحان لا خاصة في المدرسة، ولكن أحد المعلمات لا يعجبها ذلك، تقول لي لماذا؟ تقول لي أنت تمتحن موضوع الوقت، تظهر ورقة وتأخر الورقة كارثة من غير الطلبات ما تسخرون منها، وتجوا عمل عدد أبناء مع بناتي في الدراسة لا يرغبون. طيب هو رؤيتك بتأكد المشكلة اللي حاصلة ما بينك وما بين ولادك أو بناتك، إن هم مش عايزين يكملوا أو مش مندمجين في التعليم، مش حابين التعليم يعني، فدي اللي بتوضح المشكلة اللي موجودة عندك، فرؤيتك بتوضح ده إن هم التلعثم في الكلام ده دليل إن هم مش متمكنين من الأمر يعني، مش متمكنين من التعليم، والله أعلم. أنا رجل متزوج، حلمت بوالد أمي المتوفى أنه جالس وغير معتدل، فساعدته وعدلت جلسته، ثم خرج من جسمه دود أبيض كثير وجاء على يدي وأخذ يأكل بها، فتألمت كثيرا وقمت بغسل يدي حتى زال عنها. رؤيتك سيئة جدا، الرؤية سيئة جدا. استعيذ بالله من شرها وخلاص يعني، استعيذ بالله من شرها لا تبحث عن تفسيرها يعني. حلمت أني رأيت شجرة مزروعة بجانب المنزل، حبوب رمان حمراء، وهذه الشجرة ترى معلق بها 3 حبات رمان كاملة معلقة، ورجل نائم على نجيلة خضراء. فكرت وقررت أنه أول ما يمشي هرجع وأخذه، وأنا متزوجة وحامل ولدي طفل ولد واحد، هو الآن لا يعمل، لا يوجد إشكال. طيب هو ده رزق ليكي يعني، رزق لأهل البيت، رزق لأهل البيت، وما شاء الله رزق وفير إن شاء الله يعني، والله أعلم. بنأكد يا جماعة إن الناس اللي حابة تواصل معانا، دي الصفحة بتاعتنا على الفيسبوك، ده الأكونت الخاص بالتفسير، ومنه هتقدر توصل للصفحة، وإن شاء الله هحط لكم برضه لينك الصفحة في الوصف، واللي لسه ما اشتركش يا ريت يشترك معانا ويعمل لنا لايك وشير ويأكد على زر الجرس عشان يوصله كل جديد، ويقدر يتابعنا الفترة الجاية عشان يقدر يوصل للفيديوهات بتاعتنا أول بأول، وتدعمونا بالاشتراك في القناة، وإن شاء الله يعني نكون أفدناكم بالتفسير، وأتمنى ما أكونش أزعجتكم،
وشاكر ليكم ومنتظر تواصلكم، وبرحب جدا بأي تواصل. واللي حابب يبعت يا إما يسيب في كومنتات، يتواصل عن طريق الفيس، أي طريقة من التواصل أنا تحت أمركم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم.